دابا الخوت حنا كنقادو في هاد ال concrète، التحف ديال ال concrète. ضروري colle، هاد اللصاق هذا ديال النجارة، هذا داك ديال النجارة. راه كاينه لصاق اخرى، ولكن انا بالنسبة للمدينة فين كاين انا ما لقيتش هذاك اللصاق. خصو Bricoman ولا خصو، فهمتي. دابا نقضي بهذا، راه تا هو مزيان كيلصق، خدام هذا، راه خدام. نديرو له الكولا ونخليوها تيبس شويه، عاد غادي نجيبو داك ورق مذهب، ايوا خدموها. دابا نخلوه هنا يكرم شوية. دابا غادي هادي ها هي كيفاش رجعناها، ها هي هادي كيفاش رجعناها، ها هي. دابا اللون الابيض هو الاحسن لون، هو هذا هو اللون الابيض، هو احسن لون. شوف القطعة كيفاش جاتني وشوف هادي كيفاش خرجت ليا. عييت ما لكن ما كاين مشكل، حتى هادي مزيان، كلشي زين. هاد القطع هادو دابا هذا، دابا غادي نكمل على هادي بما تكرم شوية. نسدو هاد الكولا فيها الريحة كدوخ، شتي هاي الكولا ديال النجارة، شتيها. وكاين هادوك الكتبوات ستيتوين صغيورين، هادوك ساهلين كيكتبو بهم وكلشي. هادي دابا حنا باقيين يلاه بدينا في هاد ال concrète، حنا كنديبانيو الوقت كما تيقولو. باش نجيبو الورقة من بعد ما سالينا القطع ديالنا من الزخرفة، يعني ها الشكل النهائي، الشكل النهائي هذا ال vase ديال الورد. يعني راه كدير له الورد كارم ولا جميع انواع الورود كتجي فيه. دابا هذا échantillon، وهذه ها هي شي خاتم، شي سنسله، شي مبيخره كدا. المهم هذه حتى هي راه الالوان اللي بغيتو راه كاين. هذه حتى هي عاوتاني كسعات الورد، كتختاروا نتوما الشكل ديالكم، راه موجود، اي واحد كيدير اللي بغا. دابا هادو ها هما الورود، راه كتختاروا اللي بغيتو نتوما، اللي بغيتوه كتختاروه. ومرحبا اللي بغى شي حاجة مرحبا به. يعني راه هادو يلاه كيتعطلوا باش كيكرموا، يعني هادو راه واجدين. اللي بغى شي حاجة راه غندير لكم التليفون على الشاشة، وتواصل معنا في الواتساب ويكون خير ان شاء الله. كاين هادو، كاين بزاف د الحاجات اخرين، كاين اشكالات اخرين ان شاء الله عاد غادي نقادوهم. les vases كبارين شوية، دابا هادو راه زوينين، راه باش تاكلوها نتوما. شوف ها انتم راه في الغاية والنهاية، سي ها انتم راه في الغاية والنهاية. هادي مزيونين، ماشي زعما راه خدام، كنخدموهم لنفسنا حنايا، فهمتي. اللي بغى يحطهم حدا الراس ديالو في بيت نعاس، فيما عجبو، في ال coin، فيما هادي راه مزيونين. ماشي اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، الرقم ديال الهاتف ديال الواتساب راه نخلوه لكم على الشاشة. الثمن راه زوين وراه فيهم الخدمة، ماشي ساهلين باش وجدناهم هاد هكا. الى اللقاء.